وبعد ذلك تأتي كلمة الرحمن وكلمة الرحيم. أنت حين بدأت بسم الله كان المعقول حين تريد فعلا أن تبتدئ باسم يعينك على فعلك. فإن كنت تريد عملا يحتاج إلى قوة تقول باسم القوي عشان تمدك صفة القوي. عايز علم باسم العالم، عايز حكمة تقول باسم الحكيم، عايز قهر باسم القهار. تجيب الاسم الذي ينفعك سياله في حركتك التي تريد أن تنفعل لك. لكن الأفعال لا تحتاج إلى سيال صفة واحدة، ده تحتاج إلى صفات كتير. كل فعل اللي انت أتفه فعل بيحتاج إلى تكاتف صفات متعددة. ما تفتكرش انه هيحتاج للقدرة بس، ده هيحتاج للعلم قبل القدرة، ويحتاج للحكمة، ويحتاج للأناة والحلم. إذن هذه الصفات إيه؟ كثيرة. فبدل أن يثقل عليك لتكرر صفات المجالات للفعل قال لك قل اسم الله الذي يجمع لك كل المجالات. فإذا قلت بسم الله يبقى كأنك قلت باسم القوي، باسم العالم، باسم الحكيم، باسم الرحمن، باسم الرحيم، باسم المؤمن، باسم القادر، باسم المقتدر. كلها جت ليه؟ لأنك أتيت باسم الذات الموصوفة بصفات الإيه؟ بصفات الكمال. بسم الله الرحمن الرحيم اختلف فيها العلماء، لكن اتفقوا على شيء. اتفقوا على أنها آيات من القرآن، 114 آية من القرآن، هي من القرآن قطعا. ومن سورة النمل في صلبها آية من سورة النمل، تبقى آية سورة النمل آية من القرآن وآية من سورة النمل. لكن بسم الله في غيرها آيات من القرآن، ولكن مختلف في هي آيات من السور نفسها بمعنى أن كل سورة، ولا هي آيات من القرآن جاءت للابتداء في الفاتحة وللفصل بين السور، إنما ليست من السورة. فبعض العلماء يرى هذا وبعض العلماء يرى هذا، إلا أن الحديث الذي رواه العلاء عن أبي هريرة رضي الله عنه ووجد في صحيح مسلم رجح قول العلماء أنها آيات من القرآن ولكن ليست آية من السورة. وهذا هو السبب في أنك تسمع بعض الأئمة حين ينوي للصلاة يقرأ على الحمد لله رب العالمين، هو يسر بالتسمية عشان كل شيء ذي بال، كل شيء ذي بال يبدأ بسم الله. يستدل بحديث العلاء الذي رواه عن أبي هريرة وذكر في صحيح مسلم أن الحق سبحانه وتعالى قال في حديثه القدسي قسمت الصلاة بيني وبين عبدي، ويعني بالصلاة فاتحة الكتاب بدليل التفسير الذي جاء بعدها. وكون يقول قسمت الصلاة بيني وبين عبدي تدل على أن فاتحة الكتاب دي هي جوهر الصلاة. نصفين، نصف لي ونصف له. أما الذي لي فثلاثة، اللي هي إيه؟ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. هنا جينا بدي علشان هنا كلمة الرحمن الرحيم جاءت بعد بسم الله الرحمن الرحيم. فكأن الحق سبحانه وتعالى حين بدأ بسم الله الرحمن الرحيم بدأت بها العمل، والعمل إنما يعمل للغاية وللنتيجة. فإذا ما أثمرت الغاية كان يجب عليك أن تستقبل استثمار العمل بالغاية بقولك الحمد لله. يبقى إذن ديك في بداية إيه؟ في بداية العمل، والحمد يأتي على الثمرة. فإذا ما رأيت الثمرة تقول إيه؟ الحمد لله رب العالمين. أم جاب هنا 3 أشياء: الحمد لله رب
العالمين، الرحمن، مالك. هذه أشياء لله. إياك نعبد وإياك نستعين، فيه عابد وفيه معبود، وفيه مستعين وفيه مستعان به. يبقى إذن هذه هي التي بين الله وبين عبده. طب والسلاسل التي للعبد؟ اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فحين قال الله قسمت الصلاة بيني وبين عبدي، ثلاث لي وثلاث له وواحدة بيني وبينه، فإذا قال العبد الحمد لله قال الحق حمدني عبدي، وإذا قال الرحمن الرحيم قال الله أثنى علي عبدي، وإذا قال مالك يوم الدين قال مجدني عبدي، وإذا قال إياك نعبد وإياك نستعين هذه لي وله، منه العبادة ومني العون، ولعبدي ما سأل. والثلاثة التي له اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذن هنا وجه في قول الحق سبحانه وتعالى قسمت الصلاة أي فاتحة الكتاب بيني وبين عبدي، ثم قال فإذا قال العبد الحمد لله، ولم يقل فإذا قال العبد بسم الله. يبقى دل على أن فاتحة الكتاب شيء والتسمية الاستهلالية شيء، هي من القرآن ولكن ليست من نص السورة، لأن الله حينما فصل ماذا صنع؟ لم يأتي بها. دي الحجة اللي قالوا عليها، ولذلك قال لك عشان تخرج من الخلاف تبقى سمي سرا، يبقى سمي سرا. فإذا ما انتهينا من خواطرنا حول بسم الله وقلنا